على اليسر والسهولة والتكليف بقدر الطاقة وعدم المؤاخذة بما يخرج عن الاستطاعة أو الاختيار. ومن ذلك أن من أكل أو شرب أو فعل مفطرا غيرهما في نهار رمضان أو غيره من الصيام فليتم صومه فإنه صحيح، حيث إن هذا ليس من فعله المختار، وإنما هو من الله الذي أطعمه وسقاه. اختلاف العلماء. الجمهور من العلماء على أن الأكل والشرب من الناس لا يفسد الصيام، والخلاف بينهم في الجماع، هل له حكم الأكل والشرب بعدم الإفساد أم لا؟ فذهب الإمام أحمد وأتباعه إلى أن الجماع مفسد للصيام ولو كان من الجاهل أو الناسي، وإذا كان في نهار رمضان فهو موجب للكفارة، وهو من مفردات مذهب أحمد. ودليلهم على ذلك مفهوم الحديث الذي اقتصر على الأكل والشرب دون الجماع، مما يدل على مخالفته لهما، ولأن النسيان في الجماع بعيد بخلاف الأكل والشرب. وذهب الأئمة أبو حنيفة والشافعي وداود وابن تيمية وغيرهم إلى أنه لا يفسد الصيام، واستدلوا على ذلك بما يأتي. أولا لما روى الحاكم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: من أفطر في رمضان ناسيا فلا قضاء عليه ولا كفارة. قال ابن حجر وهو صحيح، والإفطار عام في الجماع وغيره. وثانيا العمومات الواردة في مثل قول الله تعالى: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، وحديث عفى لأمتي عن الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. ثالثا إن المخالفين في صحة الصوم يوافقون على سقوط الإثم عنه، وإذا كان معذورا فإن العذر شامل ولا وجه للتفريق. وأجابوا عن دليل الحنابلة بأن تعليق الحكم في الأكل والشرب من باب تعليق الحكم باللقب، فلا يدل على نفيه عما عدا. الخلاف بين أهل العلم كما سمعتم هو على قولين اختصار، ولكن من العجب النسيان عند الجماع، وربما يكون هذا، فربما ينسى الإنسان مثلا أنه في نهار رمضان في بداية الشهر، استأنس أنه مثلا بعد في الصبح كذا يجامع أهله، فقام في أول يوم رمضان ونسي أنه في رمضان فجامع أهله. هذه الصورة لعلها تكون، وإن كانت بعيدة، وإن كان الأكل والشرب نسيانه وارد وبكثرة أحيانا عند من يكثر النسيان أو ممن ابتلي بالنسيان، عافانا الله وإياكم من النسيان، لكن صيامه صحيح على القول، والله أعلم أن الأقرب للصواب أن صيامه صحيح، لأن الأدلة العامة ترفع الحرج عن الناس. وكما استدل بعض أهل العلم بالحديث أنه لم يفطر، والأكل والشرب والجماع هؤلاء مفطرات، لأن الأكل والشرب يلبي بها الصائم شهوة البطن، والجماع يلبي بها الصائم شهوة الفرج، فلهذا منع الصائم امتحانا واختبارا من الله عز وجل من هذه الشهوات المباحة في نهار صومه حتى يتفرغ للعبادة ويبتعد عن أمور الدنيا
ويعلم نعمة الله عز وجل عليه العظيمة ونعمه الكثيرة، وفي هذا حكم كثيرة لا يتسع المقال لذكرها، ولكن الشاهد أن الناس حكم صيامه الصحة إذا كان ناسيا غير المتعمد. أما المتعمد المجامع المتعمد الذي تعمد الجماع فعليه كفارة مغلظة، عليه التوبة، عليه إما أن يعتق رقبة أو أن يصوم شهرين متتابعين أو يطعم 60 مسكينا. هذه كفارة مغلظة على الذي يتعمد الجماع في نهار رمضان. وكثير من الناس يحتال بحيل خبيثة ويظن أن هذه الحيل يعني يحتالها على أحد من البشر، يخادعون الله وهو خادع. كيف تخادع؟ ومن تخادع يا أيها المخادع؟ يذهب ويفطر ويأكل ويشرب فيقول أنا الآن الله المستعان أصبح حكمي حكم المفطر، فإذا يباح لي الجماع والله يتوب علي وسأستغفر وأتوب وأكفر هذا اليوم بعد العيد. هذا مدخل من مداخل إبليس ووسوسة من وساوس الشياطين، نعوذ بالله من هذه الحيل التي تهلك صاحبها وتجعله من الهالكين المحرومين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا ممن يتعلم العلم فيعلمه، ويجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، وأن يجعلنا ممن تعلم هذه الأحكام فعمل بها، وأن لا يجعلنا ممن تعلم العلم فكان حجة عليه ووبالا عليه. نعوذ بالله من ذلك، ونعوذ بالله من العلم الذي لا ينفع، ومن القلب الذي لا يخشع، ومن العين التي لا تدمع، ومن الأذن التي لا تسمع، ومن النفس التي لا تشبع، ومن الدعاء الذي لا يستجاب. نكتفي بهذا إن شاء الله. طيب سؤال. نعم. كأن مذهب مالك رحمه الله أن من أكل أو شرب ناسيا فإنه يقضي. هل المالكية دليل؟ يعني عموما أريد أن أبين لكم مسألة في مسألة الأقوال المذاهب حتى تتصوروا الأقوال ويعني تعلموا ما هي أسباب الخلاف بين أهل العلم رحمه الله تعالى. الإمام مالك رحمه الله كان في المدينة، والإمام أحمد كان في العراق. الإمام الشافعي كان تلميذا عند الإمام مالك رحمه الله في المدينة، ثم ارتحل إلى العراق ولازم أحمد بن حنبل، ثم رحل من العراق إلى مصر وأقام بها. قبل هؤلاء الأئمة الثلاث كان الإمام أبو حنيفة، وكان في العراق تقريبا، وكان هو أول الأئمة، ومذهبه مبني على الرأي والقياس لكثرة. ولماذا كان أبو حنيفة رحمه الله تعالى يبني أقواله على الرأي غالبا والاجتهادات؟ لأن في زمنه كثر الوضاعون والكذابون عن النبي صلى الله عليه وسلم. كثير من الناس يأتوا بأحاديث مكذوب عن النبي صلى الله عليه وسلم، فخاف أنه يستدل ببعض الأحاديث وتكون مكذوب عن النبي صلى الله عليه وسلم، فيكون قد شرع أمر لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، فكان مذهبه مذهب الرأي. ولذلك مدرسته اسمها مدرسة الرأي، هي مدرسة عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، لأن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه كان يخاف من أن ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم حديثا لم يثبت حرفيا، فكان يروي الحديث وكان يخشى أن يكون أحد الكذابين الذين توعدهم النبي صلى الله عليه وسلم في النار، والذي يكذب عن النبي صلى الله عليه وسلم فليتبوأ مقعده من النار، كما جاء في الوعيد الشديد لمن تقول عن النبي صلى الله عليه وسلم. فكان مدرسة عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، حتى أن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه كان إذا روى الحديث بعده يقول أو كما جاء عنه صلى الله عليه وسلم أو نحوه أو فوقه أو دونه أو كما قال، حتى لا يكون ممن تقول على النبي صلى الله عليه وسلم.
أما الإمام مالك والشافعي وأحمد فكانوا يعني يرون الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا يستدلون بالأدلة من الكتاب والسنة. والشافعي رحمه الله تعالى عاصر الإمام مالك وعاصر أحمد بن حنبل، ولذلك تجد أكثر أقوال الشافعية قريبة من أقوال المالكية غالبا. وربما هذه فكرة عامة طبعا عن الأقوال، فربما يتعذر الدليل أحيانا على إمام، فيكون مثلا الإمام الشافعي وجد حديث في حكم من أحكام فقهية في العراق، يعني الصحابة لما انتشروا وتفرقوا في الأمصار كانت الأحاديث في صدورهم، فمنهم من أقام في العراق ومنهم من أقام في مصر ومنهم من أقام في الشام. فبعض الأحاديث ممكن ما وصلت الإمام مالك وهو في المدينة في بلد الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن بعض الصحابة والتابعين في أماكن أخرى وتحصل على بعض الأحاديث في بعض المسائل الفقهية، فكانت أقوالهم أصح لعثورهم وحصولهم على الدليل من مصدره من صحابي أو من تابعي لصحابي. فربما يكون يعني الإمام مالك ما وصله النص في هذا فاجتهد بقضاء الصيام يعني نظرا منه للقول الأحوط. بعد قول الإمام مالك كأن قوله رحمه الله أن من أكل أو شرب ناسيا يقضي ذلك اليوم. لعل الإمام مالك رحمه الله ما وصله هذا الحديث، وإنما يعني أفتى برأيه حتى يعني يرتفع الحرج عن الصائم حتى لا يكون في شك أو في يعني أمر بين البينين فتبلغ الذمة بفعله للأحوط. ذكر بعضهم يعني لا زال المالكية لا يفتون بهذا، وبعضهم ذكر قال أما عندنا فيقضي، وأما في مذاهب أخرى فيقولون فإنما أطعمه الله وسقاه. عموما يعني نحن دائما كما أخبرتكم نأخذ بقول الجمهور، وهذا هو الأسلم والأقرب للصواب والذي أدين الله به، لأن الجمهور ما اتفقوا على شيء إلا لتواتر الأدلة عندهم وقوة الأدلة عندهم. ونحن نحترم قول المالكية ونأخذ برأيهم، لكن إذا يعني لم يوافق القول الصواب فنأخذ بالقول الصواب، لأن العبرة بالأصح والأقرب لفعل النبي صلى الله عليه وسلم ولقول النبي صلى الله عليه وسلم. وكما جاء في هذا الحديث، وهذا الحديث كما لا يخفى عليكم أنه من الذي رواه؟ لا من المحدثين، رواه مسلم. من خرجه؟ خرجه الإمام مسلم في كتاب الصيام والدارمي في الصوم وأحمد. إذن خرجه الإمام مسلم، وأنتم تعلمون أن الإمام البخاري والإمام مسلم ألفا كتابين هم أصح الكتب بعد كتاب الله عز وجل. صحيح البخاري وصحيح مسلم أصح الكتب بعد كتاب الله عز وجل لقوة يعني وشدة شروطهم في تأليفهم أو جمعهم لهذا الكتاب. كانت شروطهم قوية، وكانوا لا يأخذون إلا ممن يثقون في علمه وعدالته. وإذا أجمعت الأمة على أن الإمام البخاري ومسلم أحاديثهما في صحيحيهما صحيحة بإجماع علماء الأمة أو بإجماع أكثر أهل العلم في زمانه في الأزمان التي يليها. فإذا يأخذ الإنسان الحديث من البخاري ومسلم على الصحة، على وجه الصحة، والأمر واسع والحمد لله. يعني ما دام ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الله أطعمه وسقاه فلا نضيق، لأنه ليس من خلق المسلم التضييق وأن يحجر واسعا. والذي يتعصب لقول مذهب فهذا خلاف الصواب، وهذا خلاف فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا ثبت صحة كلام النبي صلى الله عليه وسلم وفعله أو تقريره فنرمي بكل قول وراء ظهورنا أمام فعل النبي صلى الله عليه وسلم وقوله وتقريره. وهذا ما ينبغي على المسلم اعتقاده والعمل به، لأن القدوة هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا الحديث صحيح، فإذا ثبت عندنا حديث صحيح إذا نأخذ بالأصل ونترك الفرع.
إذا وجدنا الأصل نترك الفرع. وكما تعلمون وكما أخبرتكم قبل قليل أن هناك قاعدة: لا اجتهاد مع نص. إذا جاء نص من القرآن والسنة وكان النص واضح وصحيح صريح فلا اجتهاد بعده. والعلماء رحمهم الله يعني مجتهدون، فمنهم من اجتهد وأصاب ومنهم من اجتهد وأخطأ. فمن اجتهد وأصاب كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران، ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. فجزاهم الله عنا خير الجزاء، وقد تبرؤوا ممن اتبعهم على خطئهم. الإمام مالك رضي الله رحمه الله تعالى يقول: كل يؤخذ منه ويرد إلا صاحب هذا القبر. وكان أمام قبر النبي صلى الله عليه وسلم في مجلسه: كل يؤخذ منه ويرد إلا صاحب هذا القبر. يعني هو تبرع، يعني هو يؤخذ منه ويرد عليه. ويعني أحد الأئمة كذلك يقول: إذا خالف قولي الحق أو الدليل فاضربوه عرض الحائط، أي لا عبرة بقوله أمام قول النبي صلى الله عليه وسلم، بل الدليل واضح عندنا من قول ابن عباس رضي الله عنهما لما كان في المسعى بين الصفا والمروة، ولعل أكثركم يعرفه ولكن باب التذكير، فكان يعني أخبرهم بحكم، فقالوا له: رأينا أبو بكر وعمر يفعل هذا. قال: يوشك، من يذكرنا بالحديث؟ يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء أقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون قال من؟ الشافعي، مالك، ابن تيمية. لا، أبو بكر وعمر هم أفضل الصحابة وأحب الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم، وكانا هذين الصحابيين أحب إلى قلب حبيبنا صلى الله عليه وسلم، وهم من أسباب نصرة الدين مع النبي صلى الله عليه وسلم، وهم أفضل الخلق بعد سيد الخلق والأنبياء والرسل صلى الله عليه وسلم. هم أفضل الخلق أبو بكر وعمر. ومع هذا قال لهم عبد الله بن عباس: أقول لكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون أبو بكر وعمر. فهذا الحديث فيه دلالة على أن قول النبي صلى الله عليه وسلم هو المقدم، لأن الله عز وجل يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فالأسوة هي التي يتأسى بها، أي يقتدى بها، أي تكون قدوة له في الصغيرة والكبيرة. المؤمن يمتثل لها قلبا وقالبا. إذا سمع كلام النبي صلى الله عليه وسلم يقول: سمعت وأطعت، لأن فعل النبي صلى الله عليه وسلم من وحي الله عز وجل. والكلام في هذا يطول، ولكن حسبنا أن نقول أن الدليل من الكتاب والسنة إذا ثبت وفهم وجمع بين الأدلة في مسألة فاتباعهما أولى. والعلماء رحمهم الله تعالى اجتهدوا في إصدار الأحكام في المسائل واستنبطوا من مسائل الفقه من الكتاب والسنة، ونأخذ بالصواب والأقرب للصواب والذي يرضى الله عز وجل به إذا فعلناه. هذا هو فعل المؤمن الصادق في إيمانه، الوسطي في معتقده، الصافي في يعني تحركاته وعباداته وحياته وشأنه كله. شيخ سؤال. طيب، هل الحكم الناس وحكم الجاهل هو نفسه؟ الحكم من جمع زوجته في رمضان وهو جاهل أنه معناها مفسد الصيام، هل يعتبر نفس الحكم كحكم الناس، حكمه كحكم الناس؟ يعني هذا الأمر يعني ممكن يعني بحسب الجهل، الله أعلم، بحسب الجهل. هذه الأمور من الضرورات في الدين. الذي يحضرني في هذا أنه لا يعذر بجهله إن كان يعني في بيئة لا يعذر فيها الجاهل بجهله، وإن كان يعني
سؤالك هذا في يعني حل نظر، ولعل نراجع هذه المسألة بدقة، لأن هذه الأمور من ضرورات الدين، فلا يعذر الجاهل مثلا بجهله في فرضية الصلاة. ما يصلي فيقول أنا ما أعرف أن الصلاة فرض، أنا جاهل، أو الصيام فرض، أصوم ما صمت لأن أنا جاهل. أمور هناك من الضرورات في الدين لا يعذر جاهل بها بجهله، لكن لعل في الحصة القادمة نبين هذه المسألة بإيضاح ونسترجع فيها أقوال أهل العلم حتى يرتفع اللبس عندنا وعندكم إن شاء الله. نكتفي بهذا القدر أو نبدأ في الكتاب الثاني؟ نقرأ لو حديث واحد من الكتاب الثاني، لو حديث واحد حتى ما نطيل عليكم، ولا الأمر سواء عندكم؟ والله الخيار لكم إن شاء الله، إنما أختبر عزائمكم. إنما أختبر صيام يعني ولا 40 نووي؟ 40 نووي. إيه على بركة الله. طيب من قاربنا في كتاب 40؟ نعم؟ نعم. طيب اقرأ لنا نبذة بسيطة جدا عن المؤلف. الإمام النووي. نعم. الإمام النووي رحمه الله تعالى هو من أئمة الإسلام، وهو من فتح الله عليه، وهو شافعي المذهب، ومن أعظم كتبه هذا الكتاب، يعني فقد نفع الله به العامة والخاصة، وجمع في هذا الكتاب أحاديث كثر، فجمع يعني أحاديث في الفقه وفي العقيدة وفي الآداب، فرحمه الله رحمة واسعة. ومن أعظم كتبه كذلك كتاب رياض الصالحين كما تعلمون، وهذا كتاب يعني كتاب مفيد جدا، بل من أعظم الكتب تناولا بين العوام، وحتى أهل العلم وطلبة العلم لا بد أن لا يستغنوا عن هذا الكتاب، لأنه في الحقيقة يعني كل ما فيه أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وحياته وأفعاله وحركاته وسكناته، وما أجمل أن يبقى الإنسان مع النبي صلى الله عليه وسلم كأنه يراه، تبقى مع النبي صلى الله عليه وسلم كأنك تراه، لما تسمع كلام النبي صلى الله عليه وسلم كأن الآن مع النبي صلى الله عليه وسلم. فهنيئا لمن اهتم بهذا، وكذلك يعني لا يغفل ولا يتغافل هذا الجانب، لأن طالب العلم كما أنه محتاج لتعلم الأحكام الفقهية وأحكام الشرع، فإنه محتاج كذلك للجلوس مع حديث النبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي شرع لنا الدين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. والجلوس مع حديثه صلى الله عليه وسلم وأنفاسه العطرة يعني سبب عظيم من أسباب محبته، لأننا سنتبعه، فباتباعنا أعظم محبة له. المحبة لا تطلق باللسان أو بالقول فقط، وإنما بالفعل، والفعل لا يكون إلا بالاتباع، فما يكون الإنسان يعني متبعا إلا يعني على بصيرة، فإذا قال وفعل على ضوء سنة النبي صلى الله عليه وسلم فاتبعه في أقواله وأفعاله وحياته وحركاته وسكناته وأكله وشربه وعباداته وآدابه، فيكون على ضوء هديه ومنهجه صلى الله عليه وسلم. وهنيئا للمؤمن أن يجعل حياته كحياة النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. اقرأ الترجمة. اقرأ الترجمة على سبيل الاختصار. طويل شوي. اسمه ترجمة الإمام النووي صاحب الأربعين رحمه الله. مولده ونشأته هو يحيى بن شرف ابن مري ابن حسن ابن حسين ابن محمد ابن جمعة ابن حزام أبو زكريا النووي الدمشقي، ونوى من أرض حرام من أعمال دمشق. وكان جده الأعلى حزام نزلها على عادة العرب فأقام بها، ورزقه الله تعالى ذرية كثيرة. ولد سنة 631 في نوى، وتولى والده الصالح رعايته وتأديبه. إذا من مواليد القرن السابع الهجري 600
ودقيقة، يعني دخل في القرن السابع. 700 ودقيقة في القرن الثامن. هذا حتى ما يلتبس عليه. يعني إذا انتهى القرن ودخلنا في لحظة واحدة من القرن الآخر يسمى ذلك القرن بالقرن الذي يليه، يعني 600 سنة نقول في القرن السابع من مواليد القرن السابع، وهكذا. نعم. وتولى والده الصالح رعايته وتأديبه ونشأه تنشئة طيبة، فحفظه منذ الصغر على طلب العلم لما لاحظ فيه من مخايل النجابة والذكاء والاستعداد الفطري. قال الشيخ ياسين بن يوسف المراكشي: رأيت الشيخ وهو ابن 10 سنين بنوى، والصبيان يكرهونه على اللعب معهم وهو يهرب منهم ويبكي بإكراههم، ويقرأ القرآن في تلك الحال، فوقع في قلبي محبته، وكان قد جعله أبوه في دكانه، فجعل لا يشتغل بالبيع والشراء عن القرآن. وهذا يعني يبين لنا أو لا بد أن يتنبه الناس، وقد أخطأ كثير من الناس، أن الطفل إذا كان فيه ذكاء وتهيئة وفهم وقوة فهم وسرعة بديهة ونباغة، فعليه أن يهيأ لتعلم الشريعة. كيف؟ لأن الفقه هو الفهم، كما تعلمون الفقه في اللغة هو الفهم، ولا يستوعب هذا الشرع وهذا الدين وتعلمه وتعليمه وتبليغه إلا من آتاه الله قوة في الفهم، وقوة في الذكاء، وقوة في الحفظ، وقوة في الإدراكات العقلية. فمن الخطأ أن يهيئ الطفل الذكي النجيب اللبيب الذي يعني يظن فيه خيرا بغير الشريعة. وصور السلف كثيرة، فالذين نقلوا لنا الدين هم أئمة في العلم، فكيف وصلوا إلى هذا العلم إلا بفضل الله أولا، ثم بقدراته الفائقة. أبو حنيفة لما رآه الشعبي رحمه الله تعالى توسم لي خيرا في ذكائه، فقال لو اختلفت إلى أحد من العلماء فتعلمت عليه، فقذف الله في قلبه حب طلب العلم فأصبح إماما وأصبح له مذهب. الإمام الشافعي، الإمام مالك، أئمة كثر يعني، ومنهم الإمام النووي رحمه الله تعالى هيئ لهذا فنفع الله به الإسلام والمسلمين، لأن علوم الدنيا ربما يعني حتى متوسط الذكاء أو قليل الذكاء يمشي فيها، يتعلم ويدرس سنة و10 سنوات و15 سنة ثم يعني يدرك ويحصل هذا العلم الدنيوي. أما علم الشريعة فهو يتجدد بحسب العصر. بعض الأحكام أقصد يعني يتجدد في بعض الأحكام، الأصول ثابتة، لكن بعض الأحكام ينبغي يعني بعض الأحكام الفقهية أو بعض الأحكام التي تتعلق بأحكام الدين لا بد لها من عقل ناضج وذكاء خارق وبديهة سريعة وسعة في الإدراك العقلي. فهذا من حسن فهم السلف الصالح رحمه الله تعالى، ومن خطأ كثير من الناس في هذا الزمان أنه يهيئ ابنه بغير ما يهيئه له والذي ينبغي له أن يهيئه له، وهو علم الشريعة. علم الشريعة يستسهله كثير من الناس، وهو في الحقيقة يحتاج إلى جهد ذهني وبدني وعقلي وصبر وسعة وخلق. لاحظ أن علم الشريعة لا بد على متعلمه أن يكون قد حاز على كثير من الإدراكات والقوى العقلية والقوى البدنية، ويعني التحمل من حيث البدن والعقل. فهذه المفاهيم لا بد أن تصحح. الذكي لا بد أن يهيأ للعلم الشرعي، خاصة في بعض البلدان من ضمنها بلادنا تونس. من كان ابنه أو ابنته قد التمس
وقد أنعم الله عليه أو عليها بذكاء وبقدرة موهبة عالية عظيمة، فليسخر ابنه بطلب العلم حتى ينفع الله به أمة الإسلام ويكون الأجر العظيم لوالديه، فيأتي يوم القيامة ويجد جبال من الحسنات أمامه بفعل ابنه أو ابنته، كما ثبت هذا في صحيح الإمام مسلم. نعم. ننتقل إلى بعض مؤلفاته. شيوخه. أما شيوخه الذين تلقى عليهم وسمع منهم خلال إقامته في دمشق فقد كانوا أكثر من 20 عالما من خيرة علماء عصره، وممن برعوا في مختلف العلوم وأصناف المعارف كالفقه والحديث وعلم الأصول وعلم العربية وغير ذلك من الاختصاصات، قارنين إلى ذلك سيرة حميدة وأخلاقا نبيلة كان لها أوضح الأثر في من أخذ عنهم. منهم أبو إبراهيم إسحاق ابن أحمد ابن عثمان المغربي، عبد الرحمن ابن أحمد ابن محمد ابن قدامة المقدسي الحنبلي، أبو محمد عبد الرحمن ابن نوح المقدسي ثم الدمشقي ولي المدرسة الرواحية، أبو حفص عمر بن أسعد ابن أبي غالب الربعي الإربيلي معيد الباجرائية، أبو الحسن سنار ابن الحسن الإربيلي ثم الحلبي ثم الدمشقي، أبو إسحاق إبراهيم ابن عمر الوسطي سمع عليه صحيح مسلم، أبو البقاء خالج ابن يوسف ابن سعد النابلسي شيخ دار الحديث النورية في دمشق، أبو إسحاق إبراهيم ابن عيسى المرادي الأندلسي الشافعي، الإمام المحدث الكبير الإمام المحدث الكبير الضياء ابن تمام الحنفي لازمه في سماع الحديث وما يتعلق به، والشيخ أبو العباس أحمد ابن سالم المصري النحوي اللغوي. إذن من خلال سيرة الإمام العلامة أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى نلحظ أن الإمام رحمه الله تعالى حرص على أن يتعلم من عدة مشايخ وعلماء وأن يطلب العلم عندهم ويثني الركب عند أهل العلم، وهذا ما ينبغي على طالب العلم. ولاحظوا أن الإمام تعلم على علماء كثر تعددت مذاهبهم، وهذا فيه دلالة على أنه لا تعصب لمذهب معين، فهو شافعي وتعلم على ابن قدامة حنبلي، وتعلم على إمام آخر حنفي، وتعلم على إمام آخر شافعي. فالذي يتعلم العلم لا يتعصب لمذهب، وإنما ينهل من العلم ويعني يختار من المذاهب ما هو أقرب للصواب بحسب المسألة، أو أنه يلتزم مذهبا معينا، وإذا خالف قول المذهب الصواب فيلتزم بالصواب. الهدف عنده اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. ولاحظ كذلك أن الإمام رحمه الله تعالى تعلم عند علماء جمعوا بين علوم كثر كثيرة، فيعني هذا يعني من حسن اختيار طالب العلم شيخه، يعني يختار شيخ عنده علم في الفقه والتوحيد والعقيدة والحديث والرجال والسيرة، وقبل هذا يختار العالم الذي على أدب وخلق رفيع حتى يأخذ من أدبه وخلقه قبل أن يأخذ من علمه، لأنه كما تعلمون طالب العلم يتأثر بشيخه أشد تأثرا من الابن بأبيه، وهذا ملحوظ ومحسوس وملموس. وقبل هذا وذاك فإن الأئمة من السلف رحمهم الله تعالى قبل أن يبدأوا في أي علم من العلوم أو أي فن من فنون العلم الشرعي فإنهم يحفظون كتاب الله، لأن كتاب الله هو مفتاح العلوم وكنزها. فما يبرع المتعلم للعلم الشرعي وهو لم يحفظ كتاب الله تعالى بأن هذا العلم مبني على الكتاب
والسنة. فاجتهدوا رعاكم الله في حفظ القرآن بقدر الاستطاعة، وحاولوا أن تجعلوا من أوقاتكم نصيبا لحفظ كتاب الله تعالى حتى تنهلوا من علم الشرع وعلم قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم. نعم. نبدأ في الحديث الأول لعلنا نختم به إن شاء الله. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أمير المؤمنين هو الخليفة الراشد، الخليفة الثاني بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولي الخلافة من أصدق الخلق بعد سيد الخلق صلى الله عليه وسلم أبو بكر الصديق، فقد ولاه الخلافة بأن أوصى بأنه يكون خليفة من بعده. عمر بن الخطاب العدوي القرشي أسلم فنصر الله به الدين، وكان أحد المقربين من النبي صلى الله عليه وسلم. زوج ابنته لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فكانت حفصة بنته زوجة من أزواج نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأما من أمهات المؤمنين، فزوجات النبي أمهات للمؤمنين. فهنيئا لهذا الصحابي بمصاحبته لرسول الله صلى الله عليه وسلم وبصحبته لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وقد فرق الله به بين الحق والباطل. فما ظهر الإسلام في مكة إلا بعد دخول عمر رضي الله عنه في الإسلام، فأظهر النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة إسلامهم في مكة، وعيد إسلام عمر وذهبوا وكبروا بإسلامه، ثم ذهبوا أمام المشركين فأظهروا الإسلام فنصر الله به الدين، فرضي الله عنه وجزاه الله عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. فتح الله عليه بلادا كثيرة، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحبه، وقد نزل الكثير من آيات كتاب الله، وأكثر الأدلة والأحكام نزلت على ما قال به عمر، فهذه من بركات هذا الصحابي، فرضي الله عنه ورضي الله عن صحابة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ولعل من أعظم حسناته روايته لأحاديث كثر عن النبي صلى الله عليه وسلم، ومن ضمن هذا الحديث الذي أصبح تشريعا يعمل به ويتعلمه أمة الإسلام من بعد النبي والصحابة. قال: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. إنما الأعمال بالنيات. إنما هنا يعني أداة حصر. إنما الأعمال أي كل عمل يعمله العامل فلا بد أن يكون مسبوق بأمر. ما هو هذا الأمر؟ النية، والنية محلها القلب. فكل عمل يعمله المسلم يسبق باستحضار قلبي، وهو الذي أسميناه النية، والنية محلها القلب. فما هناك عمل يعمل من غير نية، وإن عمل فلا يرجى لصاحبه الثواب إن كان عبادة. إنما الأعمال بالنيات، أي أن الأعمال جمع عمل، أي أن الأعمال تقترن بقصد النية، يعني
في اللغة هي القصد. إنسان ذهب مثلا إلى قبر من القبور، طيب عمله ظاهره أنه ذاهب إلى عمل شرك، صحيح؟ ذهب إلى قبر من قبور الأولياء، ظاهر فعله يدل على الشرك، لكن لما سئل قال أنا نويت أن أذهب إلى هذا المكان ابتغاء وجه الله ونصيحة من يلازمون هذا المكان ويتعبدون فيه. فإذا تغير القصد. أحسنت، تغير القصد، فبتغير القصد يتغير الحكم، ولا يبنى على الأفعال، لا يبنى على الأفعال غالبا إلا بناء على المقاصد. أحسنت. فإذا علمنا المقصد أصدرنا الحكم في كثير من الأحكام. لماذا أقول في كثير من الأحكام؟ لأن هناك بعض الأحكام تخرج منها هذه المسألة. مثلا حكم ماذا؟ لو تستحضروا معي، حكم ماذا؟ 3 جدهن جد وهزلهن جد. ما هو؟ النكاح والطلاق والعتاق. فالطلاق مثلا إذا قال الإنسان لزوجته أنت طالق فلا نبحث على نيته، لأنه جاء حديث، هذا الحكم مستثنى من الحديث العام. هذا الحديث الذي معنا حديث عام، إنما الأعمال بالنيات، وهذا الحكم مستثنى. جاء حديث آخر استثناه، ما في جد والهزل جد كذلك. ما في إنسان يقول أنت طالق يقول أنا كنت أماسحك وأداعبك. إيش تداعب بالطلاق؟ هذه شر المداعبة. طيب، أو تقول أنا ما نويت وإنما الأعمال بالنيات. ومن المضحكات المبكيات أني يعني كان صار لي موقف في نهار في ليلة من ليالي رمضان في مكة في العمرة، كنت أسعى بين الصفا والمروة، وكان معي الوالد جزاه الله خير، فكان إنسان يعني بجوارنا وكان عنده هاتف الجوال محمول، فكان حاط فيه غناء، يعني هو في حرم مكة، فنصحنا قلنا هذا ما يجوز ونحن في رمضان وأنت في مكة. قال يا أخي إنما الأعمال بالنيات، نيتي طيبة. تأكيد تونسي. الله المستعان. لا هو يعني من أفريقيا عموما. إنما الأعمال بالنيات، فإذا خالف الفعل النية فالشاهد أن العمل يعني مرتبط بالقصد، والقصد هي نية العبد. إنما الأعمال بالنيات، وقد جاء في الحديث الآخر لا عمل إلا بنية، أي يعني يفهم منه أي لا ثواب على عمل ولا يعني جزاء على عمل إلا بنيته وتصحيح النية في ذلك. نحن هنا نتكلم يعني في أمور العبادات، ما يقول الإنسان أنا والله نويت أن أذهب وأغسل السيارة، هذا ما يستقيم. نحن الآن نتكلم على أمور العبادات، في الصلاة، في الصيام، في الصدقة، في الحج، في العمرة، في صلة الأرحام، في الهجرة، في النصح. نتكلم عن هذه الأمور يعني عموما. في بعض الناس يأخذ الأحاديث ويفسرها تفسيرا على يعني قدراته المتواضعة، يقول يعني كل ما يفعل فعل يقول هذا هو الحديث الذي ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، إني نويت أن أذهب وأشتري خبز، إني نويت كذا. هذا ما يستقيم. لا، إنما الأعمال بالنيات، أي في العبادات وفي فعل الخير عموما. يعني مثلا ممكن يعني عمل من أعمال الدنيا، يعني إنسان يذهب ويشتري خبز لكن هو ينوي أن يكون هذا الخبز صدقة، ما في إشكال.
أما أني نويت أن أذهب وأشتري خبز لكي أرجع به إلى البيت وأفطر به وأشبع، لا، هذا يعني أمور دنيوية، إلا إذا كان متعلق بأمر من أمور الطاعات فهذا حسن. حتى الأكل والشرب يشربها الإنسان يحتسبها عند الله عز وجل يؤجر بها، إن كان من هذا الباب فهذا يؤجر، بل هذا موفق لخير عظيم، وهذا يعني وفقه الله لعمل عظيم، لأن احتساب الأجر عند الله عز وجل. حتى اللقمة يضعها الإنسان في زوجه يؤجر عليه. وكم يفعل هذا في هذا الزمان؟ ومن يفعل أقصد، لا أقول كم، هذا كم بعيد جدا، قليل جدا يعني أنه يكون الإنسان يعني يطعم زوجته، وهذا لعله من بعض جفاء، أو هذا من جفاء بعض كثير من الناس. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان خير الناس لأهله، كان خير الناس وخيرهم لأهله صلى الله عليه وسلم. فربما يكون الإنسان عنده جفوة أو يأخذه حياء، لا بالعكس، هذا الحياء مذموم، هذا الحياء مذموم إذا كان مخالف للسنة. إذا الإنسان أطعم زوجته نية الأجر، لكن لا تفهم من هذا يعني كل غداء وعشاء لقمات كثيرة. فبعض الناس يعني 20 لقمة 30 لقمة تصبح يعني أمور أخرى يعني، الله المستعان. وفسر بعض أهل العلم يعني أن إطعام الزوجة يكون إما بإطعامها صريحا على ظاهر القول، أن يجعل اللقمة في فيها، أو أنه ينوي أن يشتري لها الأغراض، الأشياء مؤونة إلى البيت، وهو يشتري يحتسب أن هذه تكون لقمة لزوجه. هذه ممكن كثير من الناس يوافقني عليه، يعني يشتري الزيت والخضار يسيرة هذه، أما الأخرى لعلها تكون أيسر إن شاء الله. طيب، إنما الأعمال بالنيات، وقال بالنيات يعني إن كانت حسنة فحسنة، وإن كانت سيئة فسيئة. إن كانت حسنة كما جاء في الحديث يؤجر عليه وإن لم يفعل، وإن كانت سيئة فلا تكتب عليه إن هم بها. فلعل هنا تعدد النية، هذا يعني تفسيره بحسب النية. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، أي كل امرئ ما نوى، أي كلما قصد الشخص، الامرئ هو الشخص، ويدخل في هذا الرجل والمرأة، يثاب على نيته إن كان خيرا، ولا يؤثم على نيته الفاسدة إن لم يفعل تلك المفسدة. لكن يعني تكون الأمور بمقاصدها، ولذلك من قواعد الشريعة الأمور بمقاصدها، الأمور بمقاصدها. فإذا فعل الإنسان الصدقة مثلا اتقاء غضب الله وطلب رضوان الله يثاب على نيته، وإن فعل الصدقة والعياذ بالله رياء وسمعة فإنها يعني هذا العمل يكون مقترنا بالنية، بالقصد. الأمور بمقاصدها، هذه القاعدة تفهم فيها كثير من المسائل. طيب، ثم قال فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله. هنا يبين لنا بعض الأمثلة في النية الطيبة والنية المباحة في هذا الحديث. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. إنسان هاجر من بلد الشرك إلى بلد الإسلام، ومن بلد المعاصي والفسوق والفجور إلى بلد العلم والسنة والعلماء والصالحين. أو إنسان خرج في سبيل الله ينصر دين الله، إما من جهاد في سبيل الله أو ينصر دين الله عز وجل بالدعوة إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة. خرج من بيته وداره ومن بين أهله ابتغاء رضوان الله، فهجرته إلى الله ورسوله، أي وقع هذا الأجر كما نوى، فهجرته إلى الله ورسوله.
تحقق مقصده الذي قصده وهو الهجرة إلى الله ورسوله، فهجرته إلى الله ورسوله. نوى فتحقق، قصد هذا الفعل فتحقق له ذلك الفعل. ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها. وأكثر المهاجرين من الناس والله المستعان بهذين الغرضين في هذه الأزمنة. أكثر الناس يسافرون لأجل الدنيا، تجارة، يعني مشاريع، تنمية أموال، أو يبحث عن الزوجة. هذا يعني طيب، لو يبحث عن زوجة طيب، مشكلة أمور أخرى. أو امرأة ينكحها، فهجرته إلى ما هاجر إليه. هنا فائدة ذهبية في الحديث، يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال فهجرته إلى الله ورسوله، من كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. وقال ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. تعود الهجرة والسفر والقصد إلى نيته. هنا فيه دلالة على تشريف الهجرة إلى الله ورسوله أيا كانت بحسب أنواعها، فذكرها من باب التشريف والتعظيم، فهجرته إلى الله ورسوله. ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ربما يكون تحقير أو عدم تعظيم ما قصد إليه المهاجر للدنيا أو المرأة التي سينكحها. وكما تعلمون كذلك من يعني الاستنباطات الدقيقة أن الإنسان إذا دخل أو هاجر لدنيا أو امرأة ينكحها ونوى مع هذا أن تكون سفرته تلك أو هجرته تلك تقوية له على طاعة الله، أصبح من أصحاب الصنف الأول. فالمؤمن الذكي المتعلم الذي يعلم يعني أحكام دينه ويفقه ويفطن لما يفعله في هذه الحياة يجمع بين الاثنين. يعني يذهب مثلا إلى دولة من الدول حتى يتزوج مثلا، ما وفق مثلا في بلاده فذهب إلى منطقة أخرى أو بلد آخر أو إلى آخره، فهو في سفره ينوي أن يكون هذا النكاح تقويا له على الطاعة وطلب العلم والدعوة إلى الله، فيكون يعني يكون هذا العمل هجرة إلى الله ورسوله، لأنه سيهيئ نفسه للهجرة إلى الله ورسوله أو للأعمال الصالحة عموما. يعني ما يقصد بالهجرة إلى الله ورسوله يعني الهجرة بعين الهجرة، وإنما كما جاء في الحديث المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. فأنت بهذا ستهيئ نفسك أيها الشاب، لعل كثير من الشباب معنا نسأل الله أن يوفقهم لهذا، سيهيئ نفسه للزواج وللتحصين حتى يكون هذا سبب لطلب العلم والدعوة ونشر الخير ونفع الأمة وإعلاء كلمة الله وإحياء سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ونفع الخير للكبير والصغير وإدخال الناس في دين الله أفواجا. فالزوجة معينة له في ذلك إن وفق في اختيارها كانت صالحة. رزقنا الله عز وجل زوجات صالحات، رزقكم الله زوجات صالحات لا يسمعوني في الباص. طيب وإيانا. طيب اقرأ الفوائد. الشرح لابن عثيمين. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله:
عن أمير المؤمنين وهو أبو حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه آلت إليه الخلافة بتعيين أبي بكر الصديق رضي الله عنه، فهو حسنة وتجاوز على نفسه. طيب قرأ شرح الحديث. في قوله رضي الله عنه سمعت دليل على أنه أخذه من النبي صلى الله عليه وسلم بلا واسطة. والعجب أن هذا الحديث لم يروه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا عمر رضي الله عنه مع أهميته، لكن له شواهد في القرآن والسنة. ففي القرآن يقول الله تعالى: وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، فهذه نية. وقوله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، وهذه نية. وفي السنة قال النبي صلى الله عليه وسلم لسعد بن أبي وقاص رضي الله عنه: واعلم أنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعله في امرأتك. فقوله تبتغي بها وجه الله فهذه نية. فالمهم أن معنى الحديث ثابت بالقرآن والسنة، ولفظ الحديث انفرد به عمر رضي الله عنه، لكن تلقته الأمة بالقبول التام، حتى إن البخاري رحمه الله صدر كتابه الصحيح بهذا الحديث. ولأهمية هذا الكتاب يعني افتتح الإمام البخاري صحيحه بهذا الكتاب بهذا الحديث الشريف. وهذا الحديث من الأحاديث التي أطلق عليها أهل العلم يعني مدار الدين على 4 أحاديث، لعله يذكر بعضها. يعني إنما الأعمال بالنيات، ومن أحدث في أمرنا هذا من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، والحلال بين والحرام بين. هذه الأحاديث كما أخبر أهل العلم أنها من الأحاديث التي يدور حولها أو تكون هي مدار للعلم، أي يعني للأحكام. الأحكام تنبني من هذه، أي هذه الأحاديث أصول في الدين والأحكام، على الإنسان أن يعلم مضمونها ويعمل بمقتضاها، ويكون على ضوء كلام النبي صلى الله عليه وسلم تكون حياته، وينبني بذلك الأحكام الفعلية والقولية والعبادات والمعاملات إلى غير ذلك. يعني هذا ما يستغني عليها أي مؤمن في تصرفاته ومعاملاته، من باب أولى في عباداته، لأن النية مشروطة في أكثر العبادات.